Bon صباح النور، واش راكم؟ ان شاء الله يا ربي كامل تكونوا ملاح، كامل تكونوا بخير ان شاء الله. وجيتكم فيديو جعبي، طولت عليكم هاد الايام. عندي واحد، سمحوا لي، واحد وقيله 5 ايام ما حطيت لكمش فيديو. ما قلت لكم خاطر نوعدكم نقول لكم باللي ما زدتش نطول في الفيديو، بصح معليش البنات، والله كان عندي ظروف مع تلاقاتني مع ما لتحيت مع تشوفوا هاد الايامات هادو البنات، فاتو غير شقاو، فاتو غير تماره كما نقولوا، فاتو غير مع ال ménage تاع رمضان، بزاف صوالح، يعني خصك تبدلي حاجة وترجعي حاجه. المهم راكم عارفين البنات، حنا الجزائريات قاع دايرين كيما هاك، كاش كاع اللي داير كي شغل اللي ما يوجدش رمضان وما يديرش تحضيرات رمضان وكاع. Bon، هاد العام ما شاركتش معكم تحضيرات رمضان، ما صورت لكمش. نقول لكم دروك في هاد la vidéo هذا، bon، بغيت نشارك معكم بعض المشتريات برك، ماشي كاع مشتريات. انا واش كان خاصني في الدار، يعني هادو ما نعتبرهمش يعني مشتريات رمضان، وما نعتبرهمش يعني شريت واش كان خاصني انا في الدار شوية شوية برك. يعني كل واحد يشري على مقدوره البنات، ماشي اي واحد لازم يشري ولا نشريو حاجة. يعني كيما نقول لك حنا توالفنا رمضان البنات، لازم نشريو فيه ولو كيما نقول لك معلقه تاع الحديد، هذا ما كان. يعني خصنا ندخلو حاجة جديدة للدار. يعني ماشي شرط تشري حوايج غاليين، ماشي شرط تشري حوايج يعني كبار بزاف باش تباني باللي زعما راكي توجدي رمضان، parce que كل واحد مقدوره. كاين اللي ما عندهاش البنات، حتى عشاه ما يتعشى ولا فطوره ما يفطر، راه يخمم رمضان واش يفطر وليداته، واش يعشي وليداته، واش يوكلهم، واش يعني بزاف البنات. الله يحسن عون الزوالي، نحسن عون اللي ما عندوش، نحسن عون بزاف بنات. كل واحد كاين اللي عنده المريض، كاين اللي سبحانه، كل واحد كيش دخل عليه رمضان. وانا نقول لكم صحة رمضانكم، تصوموا بالصحة والهنا ان شاء الله، وان شاء الله ربي يدخل علينا وعليكم بالصحة والهنا ان شاء الله والراحة. هذا ما كان. انا رايحة نجمع هنا parce que راني واقفة قدام الكاميرا، قدام التليفون، وراح نجمع لكم الهيك باش تشوفوا معايا كامل واش شريت. يعني بعض المشتريات برك، كاين الاسعار تاعهم، كاين اللي مانيش عاقلة، كاين اللي راهم دايرين فيهم les prix تاعهم، كاين اللي ما دايرين فيهم les prix تاعهم. Bon، هذا ما كان، ما نطولش عليكم بزاف parce que غير بدي راه عندي هنا 2 دقائق، سمحوا لي على la voix تاعي. هذا ما كان البنات، ورايحه نبدا معكم la vidéo. Bon، جيت لهنا كيما وعدتكم البنات، واش رايحة تشوفوا معايا. اول حاجة نستروا روحنا، لبس هي رمضان رمضان البنات. المهم برك نضحك معاكم البنات. واش رايحين نبداوكم بالكيسان البنات. هنا كيسان كانت شرات ماما، هادو كيسان تاع لاتاي، راهم يبانوا لكم، راهم يبانوا يعني جايين حاجة شابه، ويعني تحطيهم يعني كل حتى ما تحطيهمش للضيف، يعني تحقيهم ماما شراتهم للدار حقيقة، باش ما نزيد عليكم ما نقص عليكم. قالت لي في الدار راهم خاصني الكيسان تاع لاتاي، قالت لي شهر علاش ما نشريهمش؟ قلت لها، قلت لها حاجة جاية حاجة شابه مليحة، قلت لها صح ماما شريهم. Bon، شراتهم هنا، ال prix تاعهم كما راكم تشوفوا البنات، راهم عندنا هنا 20 mille. Bon، هادو البنات وين شراتهم؟ بلاصة شراتهم مغنيه، شرات زوج تاع يعني 6 الكيسان، فيهم ثلاثة، كل وحده فيها ثلاثة، يعني 20 mille 20 mille، جاتها 40 mille البنات. Bon، هنايا واش رايحة نزيد لكم؟ هادو خليهم à côté من بعد. البنات هادو الزليفات هادو، نقول لكم زليفات كيما قلت لكم، مش عارفه الفيديو اللي فات قلت لكم يعني الطباسه ولا زليفات كيما يقولوا هنا ناس الغرب، يعني هنا من جهتنا حنا يقولوا زلايف البنات، اما ناس الشرق والوسط وبزاف بلايص يقولوا الطباسه. المهم هادو تاع الشرك، بديت نخلط ولا في الهضرة البنات. الشكل تاع الورقة البنات، يعني انا عجبوني، جايين حاجة classe وحاجه شابه، تحطيها في طابلتك ولا في الميده تاعك تاع رمضان، يعني تحطي فيها تمر، تحطي فيها بوراك، تحطي فيها بزاف صوالح، يعني يجيك حطك حاجات انيقه البنات، حاجة شابه. عجبوني، شات ماما زوج. هنا ال prix تاعهم البنات والله ما راني شافي عليهم، راكم تشوفوا la voix تاعي كي راهي البنات. Bon، سمحوا لي، وعلى بالكم هاد الفيديو البنات وكنت راح نحطو لكم كاع اليوم، يعني كي راه باقي نهار رمضان، ماشي نهار تقولوا غدوه تصوموا، ما ماشي اليوم. كان باقي، قلت لها يا ماما مزال ما صورت، ما قد ما ضروري بزاف على les vidéos كيما هاك. قالت لي معليش روحي صوري معاهم، ما صورتي معاهم، المهم حاطه لهم فيديو باش ما يقولوش بلي شهرين نساتنا، parce que وصلتني الهضرة بلا كتقولوا شهرين نسيتنا. نضحك معاكم برك البنات، تبغي يفوتكم الفيديو بالقصة، ما نبغيش انا برك الفيديو يفوت صامت. هذا ما كان. المهم ما كثرش عليكم بزاف في الهضرة. المهم هنايا نجيو لهاد، واش هادي كنت شريتها البنات واحد، ما نقول لكم شهرين، ما نقول لكم 3 شهور، هادي واحد بزاف اللي تشفاو البنات. هادي واحد، هادي نهار اللي حطيت لكم la vidéo تاع la foire، هادي البنات تاع les épices تاع العطريه، او بابا هادي تاع العطريه البنات، وما كاش اللي ما شراهاش نظن. يعني كاع تقريبا شراوها. يعني جات حاجة la couleur تاعي، كنت باغية ماما تشريها في الاحمر، قلت لها لا ماما الاحمر، بقينا نشوف les couleurs ما كانش عندها les couleurs بزاف. هي قلت لها لا، قلت لها شوفي ما تشريش الاحمر، قلت لها شري ال rose وال noir. هي كي شافت قالت لي واه بصح نيشان ال rose وال noir جاي شباب. المهم هذا la couleur هذا حتى الاخر عاد كي جينا كنت رايحة تشري الاحمر، من بعد كي قلت لا مازال باقي لي la couleur واحد اخر، كي قلت لها ما جبدها لي نشوف، جبد لها هذا عجبها هذا شراتها. bon هذه شريتها بوقيله نقول لكم البنات 85,000، ما نقول لكم لا ماشي 65، 85 ولا 75,000 normalement شريتها البنات، ولا 90,000 البنات، والله ما راني شافيه البنات. المهم تحطيها فوق ال potager تاعك، تحطي فيها كامل les épices، فيها six pièces مع المعلقات تاعها. هذا ما كان. bon نحطوها في الكوت، نحطو اللي كملنا معها يعني les épices والعطريه وهذوك الصوالح. bon نجيكم هنايا الغراف، يعني كما نقولوا حنا الغراف، باليش انا راس واش كيقولوا ماما يقولوا له غراف والله اعلم. bon هذا تاع الزاج، وكانت شرا وباباك ثاني كان راح للسوق شرا واحد تاع البلاستيك. هذا تاع البلاستيك البنات تاع القدام، يعني كانوا خرجوا بكري هادو زمان البنات. بصح قالت لك انا للدار كيما هكا للدار وكاع، قالت لك عندي انا عندي خوتي صغار، كنقول لكم البنات كانوا موخدينها في الماعن، موخدينها في الماعن، يعني الحاجة اللي تشريها طاحت تهرس البنات تتكسر. المهم شريت انا تاع البلاستيك، قالت لي خليه للدار، وهذا تاع الزاج قالت لي بني مرة مرة نجبده. المهم هذا ثاني تاع الدار، ماشي زعما تاع الضيفه ولا تاع حاجة كيما هكا ولا. المهم هذا راه دايرين ال prix تاعه البنات 48,000، واه 48,000 البنات. وهذا تاع البلاستيك البنات والله ما راني شافيه عليه، انا باش نقول لكم نيشان قلت لكم بلي les prix كان راني شافيه عليهم، كان مانيش شافيه عليهم البنات. هنايا هذا ال fouet هذا انا كان عندي واحد كيفاه في الاحمر، كنت نصور معكم les vidéos به، mais كانت تكسر لي parce que علاش البنات يجيني خفيف، فخلط كي نكون نخلط الجينواز ولا les cakes ولا اي حاجة البنات يجيني خفيف ما يجينيش ثقيل، عكس اللي راني نصور لكم به les vidéos هذاك تاع الحديد هذاك لي كبير البنات يجيني ثقيل، لي شغل جاي ثقيل في اليد، يعني باش تخلطي به شي تتعذبي. هذا وقت اللي شريته هاي ال prix تاعه 15,000 البنات، يعني شريته 15,000. bon هادي الصفايه تاع الحليب وتاع يعني ماشي غير الحليب، يعني اي حاجة اخرى. هذه من تاع الكوكوط، هذه جلده ولا je sais pas كيسموها، المهم تاع الكوكوط البنات اللي راكم عارفينها باش تشوفوا ماما كتخاصتها شراتها. هذه ثاني الصفايه تاع الفرينة، يعني كنت عندي وحده اخرى، mais شغل ما قعدتش مليحة ما تصفيش غاية، ايا قلت شري هذه خير البنات. وهذا البخاخ ولا البخاخه كما راهم هنا كاتبين، هذا البنات شريته عندي واحد الوصفة ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله يا ربي يقدرني بركة البنات ونشاركها معكم، بركة راني نستنى النتيجة تاع parce que هذه الوصفة هذه راني نجربها في روحي، ويعني مأجل باش نعطيكم حاجة وباش نحلف لكم على حاجة وباش نقول لكم على حاجة، يعني خصني نكون مجربتها في روحي انا الاولى باش عاد نعطيها لحبيباتي، ما قدش ناديها بها، ما قدش ناديكم بها. المهم هذه راني نجرب واحد الوصفة، كانت عندي واحدة اخرى mais كما تعرفوا هادو بالخف يتكسروا البنات، هنا شغل يحبسوا ما يبغوش يخدموا. المهم انا كنت شريت هذه malgré عندي واحدة اخرى نستعمل بها، mais زدت شريت هذه قلت لا تكسرت لي هذيك باش ما نقعدش en panne نستعمل هذه البنات. قلت لكم ان شاء الله يا ربي قدرني نكون شارك معكم الوصفة، وهذه الوصفة هذه البنات الا قدرني ربي نشاركها معكم في رمضان، بركي نستنى النتيجة تاعها تخرج كيما راني متوقعتها انا. دعوا معايا البنات، دعوا دعوات الأربعين مستجابة البنات، الوصفة تاع الشعر البنات. المهم وانا نبدا لكم هنا نكمل لكم la vidéo بهذا. هذا البنات الاخر تاع ال carrelage البنات، هذا يصفي ال carrelage البنات، هذا هما كانت تشريه، يعني كي نقول لكم يصفي ال carrelage يصفيه البنات، يعني حاجة شابه، يعني كتكونوا تحكوا كاع مع اليوم تاع رمضان البنات وتاع العيد وكاع اللي تكونوا حنا تشوفونا غير بال balai والحك والكريد، هذا ما كان البنات. المهم هذا تاع ال carrelage تاع اللي ينقي ال carrelage. وعندنا كما راكم تشوفوا هنايا عندنا هادو تاع الكاطو البنات، يعني تاع la pâte à sucre هذا، وهذا تاع الكاطو. هذا البنات كنت شاركت معكم واحد الوصفة تاع الكاطو، وبما انه كان خاصني هذا ال moule هذا قلت والله غير نشريه، parce que كان عندي واحد كيفه وتبدر لي البنات، يعني ما بقاليش، mais قلت هاد الخطرة كي لقيته شريته. هذا واقيلا ما نحلف لكم لا 8,000 لا 10,000، والله ماني شافيه عليه البنات. وهذا راه هنا البنات 15,000 تاع la pâte à sucre. هذا البنات وان شاء الله تشوفوا معايا في الوصفات تاع العيد البنات. العام اللي فات ما شاركتش معكم الوصفات تاع العيد وما شاركتش معكم. Les gâteaux تاع العيد اللي خدمتهم parce que كان عندي les commandes ايا، ومع انا اصلا ما بديتش les gâteaux تاع العيد بكري، كان باقي لي واقيلا 20 jours تساليو كاع، مع كانوا عندي les commandes، الله غالب ما كانش عندي الوقت. ما تعرفوا رمضان ال gâteau plus الفطور plus كليت وجديت نغفصيت بزاف صباح. على ذلك ان شاء الله هاد العام لا ربي قدرني، لا ربي قدرني، راني نشارك معكم الوصفات وما ننساكمش البنات، parce que بزاف يدومونداو لي. بعد وحده صديقتي شكرها منا ياك تقول لي شهره شهره الوصفات تاعك ناجحين ناجحين البنات، وانا ما نحط لكم وصفه الا اللي تكون ناجحة ونكون انا مجربتها. Parce que علاش؟ انا تاني كنت واحد ال moment كنت عاد ما درتش الدبلوم تاعي، عاد نتعلم، عاد نسي وصفه، نشوف قنوات، نسي وصفه منا وصفه منا. كان واحد القناة، مانيش نطيح في القنوات كاع، بصح كان القنوات البنات يمدوا وصفات ماشي صادقين، يعني هادو راكم مجربينهم ثاني البنات. كنت نخاف، يعني ما كنتش نعرف واش هما القنوات، يعني كنت نجرب ديك الحاجة، يعني ديري حاجة تتعبي عليها وكاع، يوم بعديها في الاخر ما تخرجلكش. على بالكم البنات تاع شحال خيبه الامل غادي تنضروا بالداخل، تقيسوا رواحكم بالداخل. ايا قلت علاه من معنى قلت شغل انا تبليت شغل كي نحط وصفه الا لو كنت مجربتها، وكي نبغي نشارك معكم وصفه نجربها في دارنا، الا صدقت لي وخرجت لي شابه تبارك الرحمن راني نحطها لكم البنات ونقول لكم عليها ونقول لكم واش تخرج كي دايرة واش ما تخرجش كي دايرة، باش نتوما كي تخدموها البنات تخدموها عن نتوما مطمئنين نفسانيا، ما غادي تعرفوا بلي تخرج لكم la recette ما غاديش تخرج لكم فاسدة. المهم هذا الورق تاع الومنيوم هذا البنات ما مشاته لل four، يعني كما كنتم تشوفوا هنا، ها لا راهم يبان لكم، باش تغلف ال four البنات. وهنايا كتشات هذه تاع المنظمات plus هذه تاع يعني تحطوها في لافابو تاعكم، يعني باش تكونوا تغسلوا الخضرة كما راهم هنايا مصورين البنات وكما راهم هنايا موريين. هذه مانيش عارفه ال prix تاعها البنات الحقيقة تاع ربي. وكتشرات ثاني هذه، يعني شرات هذه البيضة وهذه ال rose، هذه ال rose البنات ال prix تاعها 12000، هذه ال prix تاعها 12000. المهم المنظمات والله غير يساعدوا البنات، surtout اللي عندهم الضيق واللي ما عندهمش يعني وين يحطوا، اللي ما عندهمش les placards وين يحطوا يصفوا فيه، واللي ما عندهمش البلايص منهم تكون عندهم الضيق، هادو يساعدوا البنات، يساعدوا بزاف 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 بزاف. المهم انا عطاني papier، ال papier ديما يستغناش عن اي واحد، دوك ماشي غير في رمضان، حنا عندنا العام complet. بابا المرات يبقى يزعل يقول لنا كي راكم ديروا هاد ال papier، واش راكم تاكلوا ولا واش راكم ديروا فيه؟ حنا من اكثر مستهلكين ال papier في الدار قسما البنات، قسما بالله ال papier البنات حنا في الدار ما نقدروش نستغناو عليه، نستعملوه بزاف. المهم هنايا كتشرات كتكمل لنا، هي شات ماما هادو زوج و شاء الله نستعملوهم. المهم ماشي غير في رمضان، papier كاين اللي يشريه غير من رمضان رمضان، وكاين اللي لا، كاين كيما حالتنا. مول ال prix تاعو ماذا البنات راه باين، هذه تاع Kotex ال prix تاعها هذه 19000 البنات. وهذه البنات تاع هذه تصفيو بها الخضرة، يعني تحطوا فيها بزاف صوالح، يعني حوايج كيما راكم عارفين الاستعمالات تاعها، بلا ما نطلع نشرح لكم، بلا ما نطلع اصلا. Parce que علاش البنات الفيديو راني طولت فيه، malgré قلت لماما، قالت لي شوفي انت راني عارفتك رايحة تصوري ورايحه تقعدي تما تهضري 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 ما تسكتش لنا. قلت لها لا ماما ما طولتش، قلت لها ما باقي 5 دقائق، ما با 6 دقائق ونجي. ساعة واقيلا الفيديو راه البنات راه فايت 12 دقيقه. المهم البنات نبغي نقصر معكم، نبغي نضحك معكم ونقول لكم صحة رمضانكم، تصوموا بالصحة والهنا ان شاء الله، ربي يدخلها علينا وعليكم بالصحة والهنا ان شاء الله يا ربي، وانتم والاهالي تاعكم يا ربي ان شاء الله يا ربي كامل تكونوا بصحة جيدة. نبغيكم بزاف ونموت عليكم، وتعرفوني باللي عزاز عليا وعزاز على قلبي قسما بالله البنات. واسفه اسفه عن التاخير، واسفه على التاخير على بعض les vidéos اللي راهم يستناوني نحطها لهم، parce que كاين صورت لكم واحد les vidéos راهم عندي في تليفوني مخزنين، راهم يقارعوا مالينهم، راهم يقارعوا باش نحط لهم les vidéos هادو نحطهم في القناة. Mais باش نقول لكم والله غير اسف عن التاخير، ان شاء الله في الايامات هادو ان شاء الله برك ندخلوا رمضان نبداو نصومو ونبدا لكم في les vidéos. هاد la vidéo هذا بنقول لكم لا نحطه لكم اليوم، لا نحطه لكم النهار الاول تاع رمضان، لا نحطه لكم نهار الثاني تاع رمضان. يعني المهم وقت اللي جا راني رايحة نحط لكم هاد la vidéo هذا، يعني وقت اللي كتبه ربي البنات، parce que كل واحد وظروفه، ما نقدرش شغل ديما خصنا نديرو، عفوا سمحوا لي، ديما خصنا نديرو نحسنوا عن ظروف بعضنا. المهم هذا ما كان البنات، ونقول لكم ان شاء الله la vidéo تاعنا ما يكونش فات عليكم ممل، ما يكونش فات عليكم صامت رهج، ان شاء الله ما يكونش فات صامت رهج معايا انا، ما يفوت صامت، بس فوت صامت البنات. حق بعرفوا برك نقصر معاكم، هذا ما كان باش نكون. المهم ان شاء الله تدعموا قناتي باشتراك في القناة و commentaire و j'aime حبيبات قلبي، ونقول لكم تبقاو على خير ونتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله، ومع السلامة.